السلام البنات، كيف دايرات؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم مزيانه؟ الحمد لله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. فيديو ديال اليوم، اول حاجه قبل ما نبداو الفيديو نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب العالمين. هذه حاجه. تاني حاجه، مرحبا ومئة ألف مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة. فبطبيعة الحال نتوما يا البنات يعني عمرت القناة، مرحبا ومئة ألف مرحبا بكم. وما ننساوش خوتنا وخواتاتنا القدامات اللي لا يخطيكم عليا. ثالث حاجه هو اننا نبداو دابا في الفيديو. قبل ما نبداو هذا الفيديو كذلك نشكركم على تعليقكم الزوينه يعني في الفيديوهات الماضيين، ونبغي نقول لكم يعني ونعاود ناكد عليكم يا البنات بان يا البنات كنبغيكم من القلب، كنبغيكم شي حاجه تستافدوا منها، شي حاجه تاخذوا منها حماس، طاقه ايجابيه، افاده، تستافدوا من هضره، من موضوع، من فكره. يعني نكون يعني نخلي البصمه ديالي ولو غير فكره من الافكار ديالك اخيتي. جاتك شي نهار تقولي داك الموضوع هضرات فيه سلمى شكرا، اولا داك التجربه اللي عودات لينا سلمى طبقتها جابت معايا نتيجه، فكنقول لك اخيتي كنبغي لك غير الخير، كنبغي لك غير الحاجه الايجابيه في الحياه، كنبغيك فقط انك تستافدي ونبينا عليه السلام. المهم يا البنات، فيديو ديال اليوم هو تتمه الفيديوهات كيف ما قلت لكم. ابتداء من 20 في الشهر يعني فين درت فيديو ديال التقضيه. يعني وعدتكم باني غادي نبقى نهضر في موضوع ديال التقضيه الى حين يجي راس الشهر، يعني 10 ايام غادي نهضروا على ستوك، على المواد الغذائيه. علاش سلمى؟ باش اخيتي الا كنتي من الناس اللي كيتخلصوا نهار 20 في الشهر فغادي تتبعي معايا المراحل. كنتي من الناس اللي كيتخلصوا اولا كتشدي المصروف ديالك من عند الزوج في الاول ديال الشهر نهار 28 نهار 27، فكذلك اخيتي غادي تستافدي. فقط غير تصنتي الفيديو من الاول للاخير وفرجه ممتعه، ونتمنى ان هذا الفيديو يفيدكم. بالنسبه لهذا الفيديو يا البنات خاص بالمواد، حنايا دابا مشينا تقدينا المواد ديال الهري وهضرنا عليها ياك يا البنات. تقدين هضرنا على المواد اللي خصنا نتقداوها لرمضان وكيفاش اننا نقسموها. ولكن الا كنت اخيتي من الناس اللي باغيه انك تشري بكميه كثيره، او من الناس اللي باغيه انك ديري ستوك بين قوسين، فخصك اخيتي تعرفي بزاف ديال النقاط. واهم نقطه الا بغيتي اخيتي ديري ستوك، ولا بغيتي تخزني، ولا بغيتي تخبي، ولا بغيتي هادوك المواد الغذائيه اللي غادي تشريهم اخيتي، شنو هو المسموح به انك تشريه، وإلا شريتيه ما غاديش تضيعي فيه، وشنو هي الامور اللي تقد تضيع لك يعني تخسر لك وانتيا مخزناها، او لا ما كتبقاش في نفس الطيبه ديالها، او لا ما كتبقاش في نفس القيمه الغذائيه ديالها. كيف ما قلت لكم كنتهاود معكم يعني من القلب، من الصميم ما نبغيكمش تضيعوا، يعني ما نبغيكمش يمشي لكم شي مبلغ مالي غير هكا، غير هباء منبثا. لا، نبغيكم انكم تستافدوا، نبغيكم انكم تاخذوا افكار تصنتوا ليها، دوروها فينا في المخ والمخيخ والبصله السيسائيه، وما تخرجوهاش من الجهه الاخرى. يعني دوروها في دماغاتكم وشوفوا اللي صلح لكم منها خليوه، واللي ما صلحش لكم اخواتاتي اتركوه. هملوها اخيتي ونساوه. المهم بالنسبه انك يا اخيتي تقضاي، او لانك ديري ستوك، او لانك ديري يعني خزين، او لانك، فلا بد خصك اخيتي تعرفي امور اللي ديري فيها ستوك وامور اللي ما ديريش فيها ستوك. الامور نبداو بالامور اللي يسمح اننا نديرو فيها ستوك، يعني واخا نشريوها واخا نتقداوها، سواء غادي ديري ستوك في دارك، سواء انك كديري قفه رمضان، اي حاجه، مهم انك تشري هاد الحويجه وما غاديش تضيعي فيها، ما غاديش تخسر لك. اول حاجه اللي هي المعلبات، او لا يعني الحوايج اللي كيكونوا معلبين، اللي كيكونوا في البواطات ديالهم جايين من الشركات هكاك. بحالاش هاد الامور؟
بحال الطماطم المعلبه، بحال الحوت او الطون المعلب، بحال الزيتون المعلب. اي حاجه معلبه فهي ما كتضيعش ما كتخسرش. يعني الا شتي راسك انك غادي تستهلكيها على مده، فما عليك اخيتي الا بحاجه واحده، انك تردي البال للتاريخ، تاريخ انتهاء الصلاحيه. ردي اخيتي البال، وإلا كنتي غادي تشري كميه كثيره فما عليك الا كل ماده تقيديها فوقتاش شريتيها وفوقتاش غادي تنتهي مده الصلاحيه ديالها. صافي تفهمنا. هذه اول حاجه اللي هي المعلبات. ثاني حاجه اللي هي بحال دابا غادي نقولوا زيت المائده. زيت المائده كذلك يا البنات، يعني حنا كنحتاجوه، ومره مره يعني مره ماشي مره كتلقيهم دايرين فيهم بروموسيون، وانت يا خيتي كتكوني يعني غادي تستهلكيه. كديري عمليه حسابيه بدوزه ديال الزيت. شحال غادي تدوز ليا؟ يعني شهرين اولا شهر ونص اولا. اذا كتشوفي انت باغا ديري ستوك ديال 6 شهور، اذا غادي تحتاجي تقريبا 3 ولا 4 على ابعد تقدير، 4 ديال البيدوزات على ابعد تقدير. اذا غادي نشوف البيدوزات امتى شريتهم ونقيد وامتى انتهت مده الصلاحيه ديالهم. كذلك غادي نشوفوا لوازم، بحال دابا حنا على ابواب رمضان كنشوفوا لوازم سلو. بالنسبه ليا يا البنات، فانا اللوز يعني تقديته كنحتفظ به في المجمد، الزنجلان تقديته كنحتفظ به في المجمد، ولكن صراحه كاوكاو ما كنتقداهش يا البنات. علاش؟ لان كاوكاو كيطلق واحد النسمه، اولا غير انا، المهم انا كنعطيكم افكار ديالي انا، يعني شنو كندير انا. كاوكاو يا البنات فين كنحتفظوا به في مده فكيطول كيولي فيه بحال نسمه المروره، يعني ما كيبقاش زوين، ما كيبقاش كيف ما شريناه اول مره. العكس سبحان الله، العكس ديال اللوز والزنجلان. كذلك كاينه العطريه يا البنات ما كتبقاش مجهده، يعني ما كتبقاش عاطيه ديك القيمه الغذائيه ديالها. خصوصا اننا دابا شوفوا بحال دابا العطريه ديال السلو، حنا ما كنحتاجوش فيها شي كميه كثيره باش غادي نمشي وغادي نشريها وغادي نخزنها لا، شحال غادي تحتاجي كاع فيها؟ ربعه صغيره ديال القرفه، ربعه صغيره ديال النافع والزنجله وحبه حلاوه، يعني ما كتحتاجيش فيها شي كميه كثيره كاع. لا التقدير كتحتاجي فيها كاع نقولوا حنا يعني راكي درتي واحد الكميه اكثر من باغي اكثر من كبيره، فكتحتاجي فيها نص كيلو من الحاجه، يعني نص كيلو قرفه، نص كيلو نافع وحبه حلاوه. هذه حاجه باينه، فمن الاحسن بلا ما نبربزوا راسنا بها ما كتبقاش. شوف فين كتطحن او فين كدار في الفريغو ما كتبقاش فيها ديك الشهد ديك النافع ولا القرفه ما كتبقاش فيها ديك الجهد. اذا هذا اللوازم ديال السلو من العطريه فانا ما كنتقداهمش، يعني هادو كروه حمراء حتى يجي الوقت بوقته كنمشي نتقدى الكميه المعقوله اللي غادي نحتاجها. وكيف ما قلت لكم ما كتكونش الثمن ديالها مرتفع، ولا كنحتاج منها كميه كبيره يعني غادي يكون الثمن ديالها باهظ وغالي وغادي نمشي نشريه قبل ما يغلى، فعادي. كذلك يا البنات كاينه اللحم يا البنات، فاللحم من الاحسن ومن الافضل عندك اللحم والدجاج. باش نكونوا بصريح العباره، اللحم والدجاج كتقضي منهم ما يكفيكي في شهرك. فاتوا الشهر يا البنات سبحان الله كتبدل الطيبه ديالهم. مهم انا كنهضر على نفسي، عندك اللحم والدجاج كتبدل الطيبه ديالهم. اما اللحم كيقول لك، شوفوا باش نهضروا بصريح العباره، كيقول لك اللحم الا خليتيها هكا في الفريكو فكتكون افضل للصحه. ما تسولونيش كيفاش، المهم هذه غير معلومه سمعتها، كتكون افضل للصحه. ولكن الدجاج لا، من الاحسن بلاش، ومن الاحسن بجوج بهم بلاش. خليكم تبقاو تشريو حويجه طريه وطيبوها لوليداتكم. كذلك كاينه الكفته، فالكفته يعني كتطحن وعاد كدار في الفريغو ما كتجيش زوينه بتاتا، ما عرفت كتجي باسله ولا ما فهمتش. مهم
ما زويناش ما زويناش ما زويناش. كاين كذلك يا البنات الطون، العلبه نتاع الطون. كاين اللي كيشري العلبه الكبيره ويقسمها في علب صغيره ويديرها في المجمد، فما كتبقاش زوينه. من الاحسن العلبه ديال الطون، العلبه ديال الطون الا خديتوها تاخذوا بواطات هكا صغار. البواطات كيديروا وقيله 3 دراهم الباكيه ولا 5 دراهم، فيها 3 الباكيات. هادوك يا البنات خدوها وقسموا فيها ديك الباكيه ديال الطون الكبيره. بعد ما تقسموها ديروا فيها غير الزيت اللي كيكون في العلبه الكبيره، هو اللي ديروه في العلب الصغيره، فكيحافظ عليها. ما ديروهش بتاتا في المجمد. غادي ديروه في المجمد، تخرجوه من المجمد كيبقى بحال شكل، ما فهمتش انا واش كيطلق الماء ولا كيفاش. ديك شرائح اللحم ديال الطون كتبقى بحال بونج، بحال القطن. المهم ما كتبقاش زوينه. وعندكم مثال بحال المثال اللي ذكرنا ديال العطريه ديال اللوز، كذلك العطريه ديال العطريه. فالعطريه بصفه عامه قلوا منها يا البنات، يعني قلوا من الكميه، ما تستهلكوش الكميه كلها. شوفوا يعني ماشي ما تستهلكوش الكميه كلها، ما تكثروش من العطريه. والله يا البنات ما تكثروش منها. بحال دابا انا مزوله المراره، يعني ماما كذلك مزوله المراره، وليداتي صغار، ما كنديرش العطريه بزاف. يعني كيف ما قلت لكم العطريه كنشريها على ابعد تقدير 2 مرات في العام. ولكن فين كنمشي كنشري كيلو ديال الابزار، كيلو ديال الكمون، كيلو ديال التحميره، كيلو ديال الخرقوم، كيلو هذا كيلو هذا. فكدوز مده وكنتهنى. ما تشريوش منها كميه كثيره يا البنات. شوفوا يا البنات كنهضر معكم يعني عن تجربه، كنهضر معكم من قلبي. ما تضيعوش فلوسكم، ما تحطوش فلوسكم غير هنا وهنا وهنا، ومن بعد كتلقاو راسكم فين هما الفلوس؟ ما كاينينش. كانوا الفلوس كانوا الفلوس قبل ما يجي راس الشهر، ولكن غير اون فوا جا الشهر صافي تجبدات داك الفلوس، تخسرات الفلوس، تنص الشهر، اختكم ما جبرات باش تكمل الشهر. لا، ما نبغيها لكش اخيتي، والله ما نبغيها لك. سمعي يا اخيتي، راه ما كاينش اللي غادي يسلفك، وما كاينش اللي غادي يوقف معك، وما كاينش اللي غادي يدعمك، وما كاينش اللي غادي يزيد بك القدام الا ما دعمتي راسك بيدك، ولا ما وقفتي مع راسك بيدك، ولا ما فكيتي همك بيدك. راه ما كاينش اللي عقل عليك. والله يا البنات ما كاينش اللي عقل عليكم. فكروا يا البنات، فكروا. وقبل ما هادشي كامل نحسن الظن في الله، كنقولوا بسم الله توكلنا على الله، اللهم لك الحمد، ونزيدوا، ولكن دائما بورقه وستيلو بتخطيط. تخطيط. ما نبغيكمش توقع لكم كيف القضيه ديال النمله والصرصار، ما نبغيها لكمش. نبغيكم تكونوا نمله وما تكونوش صرصار. حتى الستيلو طار. وما تكونوش الصرصار، ما تكونوش الصرصار من ديك النوع اللي كيبقى يزمر ويغني ويطبل وهذا وبدون تسوق ما عنده غرض، ومن بعد كيلقى راسو واقع في مشاكل وازمات اقتصاديه. انا شخصيا ما نبغيها لكمش يا البنات. نبغيكم تفكروا وتخططوا. عندي واحد القضيه شريتها، اللهم لك الحمد، بها غادي ندوز الشهر كله. شريت هاد القضيه غادي نقص منها واحد الكميه، وغادي نخليها للمناسبه اللي جاي رمضان، غادي نخلي شويه منها لرمضان. عاوتاني فين يدوز رمضان غادي يجي العيد الكبير، عاوتاني غادي نبقى نقص العيد الكبير. ما بغيتيش اخيتي تشريها سلعه، خبيها اخيتي فلوس، خبيها في الصنيديقه كيف ما وريتكم. ما كنخبى منكم والو يا البنات، وعادي دون تسوق. يعني اصلا وفصلا ونقطه ورجع سطر كنشارك معكم من الناحيه الماديه الاقتصاديه بين قوسين، وكنشارك معكم يعني كامراه بسيطه، ما كندخل لكمش يعني في المصاريف طوموبيل ولا فيزيت ولا فينيات و لا، كنشارك معكم غير فقط المصروف ديال الاكل. عندي المصروف ديال الاكل كنقص منه واحد المبلغ ديال الادخار، كنخليه في الصنيديقه. المبلغ الاخر كنقسمو، كنشري به شنو؟ كنشري من الهري، كنشري به هكا خضيره، ديسير، اللحم، حوت، يعني الدجاج. اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم اديمها نعمه واحفظها يا ربي من الزوال. وكذلك ما تنساوش يا البنات ديك الظرف ديال الزيت البلديه. يا البنات الظرف ديال الزيت البلديه خصوصا في هذا الورقه
في هذا الوقت ما نعاودش لكم وليداتي ما شاء الله تبارك الرحمن شحال كيستهلكوا ديال الزيت البلديه في هذه الوقيته ديال البرد. ديروها حتى هي البنات واعتبروها كذلك بحال اي يعني الوقت ديال الزويته بلديه بحال اي موسم كيدوز في الحياه في العام. كيف ما كيدوز رمضان، كيدوز العيد الكبير، كيدوز الدخول المدرسي، كيدوز يعني فصل الصيف. ديروه حتى الليل واحد الظرف وسميوه ظرف الزيت البلديه اولا سنيدقه ديال الزيت البلديه اولا قريعه ديال الزيت البلديه، وتوكلي اخيتي على الله وقسمي مصروفك وعرفي راسك الا قسمتي مصروفك راك غادي تنجحي عاجلا ام اجلا، راه غادي تنجحي. وما كاينش اللي وقف على شي باب وما تحلاش. كتوقفي على شي حاجه، كتخطي لشي حاجه، كديري الهدف في راسك، فلا بد انك غادي توصليه. نتمنى يا ربي من كل قلبي ان هاد الافكار وهاد النصائح البسيطه ديروا بها يا البنات. بغيتكم كلكم تربحوا، ما بغيتش ليكم شي حاجه تضيع. شوفوا، ما بغيتش ليكم تضيع. الله يحط لكم البركه في رزقكم، الله يكون معاكم ومع وليداتكم، ويحط لكم ربي البركه في رزقكم. الرزق راه ماشي الرزق فقط الفلوس، راه حتى الصحه رزق، فربي حط فيها البركه. وحتى راحه البال رزق، يعني فين كتمشي وكتنعسي هكا راه حتى هي رزق. الوليدات هكا تشوفيهم كيدوروا قدامك ما مرض ما والو، حتى هو رزق. ان ربي عطاك حتى هو رزق. يعني بحالي انا ماما معايا حتى هو رزق. شوفوا اخوتي، اي حاجه رزق من عند الله، كنحمد الله ونشكروا عليها. اللهم اديمها نعمه واحفظها يا ربي من الزوال. الا بغيتوا بحال هكا فيديوهات ديال المواد الغذائيه، شنو صالح نخزنو وشنو ما صالح نخزنو، نزيدكم اخوتي فيديوهات. ودائما هاد العشرة ايام غادي نبقاو نهضروا فيها بحال هكا باش ما نضيعوش في مصروفنا، وقبل ما يجي داك المصروف نكونوا درنا ليه التخطيط المفصل. هاد الجزء فين غادي نصرفوه، هاد الجزء فين غادي نصرفوه، ونجمعوا الخانات ديال الاحتياجات ديالنا الشهريه، وما نبقاوش محتاجين لشي واحد طيله الشهر، بحال اول الشهر، بحال وسط الشهر، بحال اخر الشهر. الله يحط لنا البركه يا رب، قولوا امين يا رب العالمين. استودعكم الله والى فيديو جاي باذن الله. تحياتي، بسلامه.